الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الأرض يرحمكم أو يرحمكم من في السماء. والحديث رواه أحمد في مسنده وأبو داود في جامعه والترمذي في سننه وقال حسن صحيح. شيخنا نبدأ بنخبة الفقه أو المنظومة. شيخنا الصوت واضح. شيخنا نبدأ بمتن النخبة أو المنظومة. المنظومة أولا وقت قليل جدا ننتهي ب5 دقائق. وقت قليل جدا. بارك الله فيكم. اقرأ. المنظومة البيقونية في علم الحديث. أيوة سريعا. بسم الله الرحمن الرحيم. أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده لم يشذ أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه ونقله. والحسن المعروف طرقا وغدت رجاله لا كالصحيح اشتهرت. وكل ما عن رتبة حسن قصر فهو الضعيف وهو أقساما كثر. وما أضيف للنبي المرفوع، وما لتابع هو المقطوع. والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن. وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل مسلسل. قل ما على وصف أتى مثل ما والله أنباني الفتى. كذلك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما. عزيز مروي اثنين أو ثلاثة، مشهور مروي فوق ما ثلاثة. معنعن كعن سعيد عن كرم، ومبهم ما فيه راو لم يسم. وكل ما قلت رجاله على، وضده ذاك الذي قد نزل. وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك. ومرسل منه الصحابي سقط، وقل غريب ما روى راو فقط. وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال. والمعضل الساقط منه اثنان، وما أتى مدلسا نوعان. الأول الإسقاط لشيخ وأن ينقل عمن فوقه بعن وأن. والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف. وما يخالف ثقة فيه الملا. فالشاذ والمقلوب قسمان تلا، إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم. والفرد ما قيدته بثقة أو جمع أو قصر على راوية. وما بعلة غموض أو خفى معلل عندهم قد عرف. وذو اختلاف سند أو متن مضطرب عند أهيل الفن. والمدرجات في الحديث ما أتت من بعض ألفاظ الرواة اتصلت، ما روى كل قرين عن أخه مدبج فاعرفه حقا وانتخه. متفق لفظا وخطأ متفق، وضده فيما ذكرنا المفترق. مؤتلف متفق الخط فقط، وضده مختلف فاخشى الغلط. والمنكر الفرد به راو غدا تعديله لا يحمل التفردا. متروكه ما واحد به انفرد، وأجمعوا لضعفه فهو كرد. والكذب مختلق المصنوع على النبي فذلك الموضوع. وقد أتت كالجوهر المكنون سميتها منظومة البيقون. فوق 30 بأربع أتت، وأقسامها تمت بخير ختمت. تمت المنظومة البيقونية. نخبة الفكر في المصطلح أهل الحديث أهل الأثر للحافظ ابن حجر رحمه الله.
الحمد لله الذي لم يزل عليما قديرا، وصلى الله على سيدنا محمد الذي أرسله إلى الناس بشيرا ونذيرا، وعلى آله محمد وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن التصانيف في اصطلاح أهل الحديث قد كثرت وبسطت واختصرت، فسألني بعض الإخوان أن ألخص لهم المهم من ذلك، فأجبته إلى سؤاله رجاء الاندراج في تلك المسالك. فأقول: الخبر إما أن يكون له طرق بلا عدد معين، أو مع حصر بما فوق اثنين، أو بهما، أو بواحد. فالأول المتواتر المفيد للعلم اليقيني بشروطه، والثاني المشهور وهو المستفيض على رأي، والثالث العزيز وليس شرطا للصحيح خلافا لمن زعمه، والرابع الغريب، وكلها سوى الأول آحاد. وفيها المقبول والمردود لتوقف الاستدلال بها على البحث عن أحوال رواتها دون الأول، وقد يقع فيها ما يفيد العلم النظري بالقرائن على المختار. ثم الغرابة إما أن تكون في أصل السند أو لا، فالأول الفرد المطلق، والثاني الفرد النسبي، ويقل إطلاق الفردية عليه. وخبر الآحاد بنقل عدل تام الضبط ومتصل السند غير معلل ولا شاذ، وهو الصحيح لذاته، وتتفاوت رتبه بتفاوت هذه الأوصاف. ومن ثم قدم صحيح البخاري ثم مسلم ثم شرطهما، فإن خف الضبط فالحسن لذاته وبكثرة طرقه يصحح، فإن جمع فللتردد في الناقل حيث التفرد، وإلا فباعتبار إسنادين، وزيادة راويهما مقبولة ما لم تقع منافية لمن هو أوثق. فإن خولف بأرجح فالراجح المحفوظ، ومقابله الشاذ. ومع الضعف فالراجح المعروف ومقابله المنكر. والفرد النسبي إن وافقه غيره فهو المتابع، وإن وجد متن يشبهه فهو الشاهد. وتتبع الطرق لذلك هو الاعتبار. ثم المقبول إن سلم من المعارضة فهو المحكم، وإن عورض بمثله فإن أمكن الجمع فمختلف الحديث أولى، وثبت المتأخر فهو الناسخ، والآخر المنسوخ، وإلا فالترجيح ثم التوقف. ثم المردود إما أن يكون لسقط أو طعن، فالسقط إما أن يكون من مبادئ السند من مصنف، أو من آخره بعد التابعي، أو غير ذلك. فالأول المعلق، والثاني المرسل، والثالث إن كان باثنين فصاعدا مع التوالي فهو المعضل، وإلا فالمنقطع. ثم قد يكون واضحا أو خفيا، فالأول يدرك بعدم التلاقي، ومن ثم احتيج إلى التاريخ. والثاني المدلس، ويرد بصيغة تحتمل اللقي، كعن وقال وكذا. المرسل الخفي من معاصر لم يلق. ثم الطعن إما أن يكون لكذب الراوي وتهمته بذلك، أو فحش غلطه، أو غفلته، أو فسقه، أو وهمه، أو مخالفته، أو جهالته، أو بدعته، أو سوء حفظه. فالأول والموضوع، والثاني المتروك، والثالث المنكر على الرأي، وكذا الرابع والخامس. ثم الوهم إن اطلع عليه بالقرائن وجمع الطرق فالمعلل. ثم المخالفة إن كانت بتغيير السياق فمدرج الإسناد، أو بدمج موقوف بمرفوع فمدرج المتن، أو بتقديم أو تأخير فالمقلوب، أو بزيادة راو فالمزيد في متصل الأسانيد، أو بإبداله، أو مرجحا فالمضطرب. قد يقع الإبدال عمدا امتحانا، أو بتغيير مع بقاء السياق فالمصحف والمحرف. ولا يجوز تعمد تغيير المتن بالنقص والمرادف إلا بعالم بما يحيل المعاني، فإن خفي المعنى احتيج إلى شرح الغريب وبيان المشكل. ثم الجهالة، وسببها أن الراوي قد تكثر نعوته فيذكر بغير ما اشتهر به لغرض، وصنفوا فيه الموضح.
وقد يكون مقلا فلا يكثر الأخذ عنه، وصنفوا فيه الوحدان، أو لا يسمى اختصارا. وفيه المبهمات، ولا يقبل المبهم ولا أبهم بلفظ التعليل على الأصح، فإن سمي والفرض واحد عنه فالمجهول العين، أو اثنان فصاعدا ولم يوثق فالمجهول الحال، وهو المستور. ثم البدعة إما بمكفر أو بمفسق، فالأول لا يقبل صاحبها الجمهور، والثاني يقبل ما لم يكن داعية في الأصح إلا أن يروي ما يقوي بدعته فيرد على المختار. وبه صرح الجوزجاني شيخ النسائي. ثم سوء الحفظ إن كان لازما فهو الشاذ على رأي، أو طارئا فالمختلط. ومتى توبع سيء الحفظ بمعتبر، وكذا المستور والمرسل والمدلس صار حديثهم حسنا لا لذاته بل بالمجموع. ثم الإسناد إما أن ينتهي إلى النبي صلى الله عليه وسلم تصريحا أو حكما من قوله أو فعله أو تقريره، أو إلى الصحابي كذلك، وهو من لقي النبي صلى الله عليه وسلم مؤمنا به ومات على الإسلام ولو تخللت ردة في الأصح، أو إلى التابعي وهو من لقي الصحابي كذلك. فالأول المرفوع، والثاني الموقوف، والثالث المقطوع. ومن دون التابع فيه مثله. ويقال آخرين الأثر، فالمسند مرفوع صحابي بسند ظاهره الاتصال، فإن قل عدده فإما أن ينتهي إلى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، أو إلى إمام ذي صفة. نعم شيخنا. أو إلى إمام ذي صفة علية كشعبة، فالأول العلو المطلق، والثاني النسبي. وفيه الموافقة، وهي الوصول إلى شيخ أحد المصنفين من غير طريقه. وفيه البدل، وهو الوصول إلى شيخ شيخه كذلك. وفيه المساواة، وهي الاستواء عدد الإسناد من الراوي إلى آخره مع إسناد أحد المصنفين. وفيه المصافحة، وهي الاستواء مع تلميذ ذلك المصنف، ويقابل العلو بأقسامه النزول. فإن تشارك الراوي ومن روى عنه في السن واللقي فهو الأقران، وإن روى كل منهما في الآخر فالمدبج. وإن روى عمن دونه فالأكابر عن الأصاغر، ومنه الآباء عن الأبناء، وفي عكسه كثرة، ومنه من روى عن أبيه عن جده. وإن اشترك اثنان عن شيخ وتقدم موت أحدهما فهو السابق واللاحق. وإن روى عن اثنين متفقي الاسم ولم يتميزا فاختصاصه بأحدهما يتبين المهمل. وإن جحد مرويه جزما رد، أو احتمالا قبل في الأصح. وفيه من حدث ونسي. وإن اتفق الرواة في صياغ الأداء أو غيرها من الحالات فهو المسلسل. وصيغ الأداء سمعت وحدثني ثم أخبرني وقرأت عليه ثم قرئ عليه وأنا أسمع ثم أنبأني ثم ناولني ثم شافهني ثم كتب إلي ثم عن ونحوها. فالأولان لمن سمع وحده من لفظ الشيخ، فإن جمع فمع غيره. وأولها أصرحها وأرفعها في الإملاء. والثالث والرابع لمن قرأ بنفسه، فإن جمع فكالخامس. والإنباء بمعنى الإخبار إلا في عرف المتأخرين فهو الإجازة كعن وعنعنة المعاصر محمولة على السماع إلا من المدلس. وقيل يشترط ثبوت لقائهما ولو مرة، وهو المختار. وأطلقوا المشافهة في الإجازة متلفظ بها، والمكاتبة في الإجازة المكتوب بها. واشترطوا في صحة المناولة اقترانها بالإذن بالرواية، وهي أرفع أنواع الإجازة. وكذا اشتراطوا الإذن في الوجادة والوصية بالكتاب وفي الإعلام، وإلا فلا عبرة بذلك كالإجازة العامة. وللمجهول وللمعلوم على الأصح في جميع ذلك. ثم الرواة إن اتفقت أسماؤهم وأسماء آبائهم فصاعدا، واختلفت أشخاصهم فهو المتفق والمفترق. وإن اتفقت الأسماء
واختلفت نطقا فهو المؤتلف والمختلف. فإن اتفقت الأسماء واختلفت الآباء وبالعكس فهو المتشابه. وكذا إن وقع الاتفاق في الاسم واسم الأب واختلاف في النسبة، ويتركب منه ومما قبله أنواع، منها أن يحصل الاتفاق أو الاشتباه إلا في حرف أو حرفين أو بالتقديم والتأخير ونحو ذلك. ومن المهم معرفة طبقات الرواة ومواليدهم ووفياتهم وبلدانهم وأحوالهم تعديلا وتجريحا وجهالة، ومراتب الجرح وأسوأها الوصف بأفعل كأكذب الناس ثم الدجال أو وضاع أو كذاب، وأسهلها لين وسيء الحفظ أو فيه مقال. ومراتب التعديل وأرفعها الوصف بأفعل كأوثق الناس ثم ما تأكد بصفة أو صفتين كثقة ثقة أو ثقة حافظ، أو أدناها ما أشعر بالقرب من أسهل تجريح كشيخ، وتقبل التزكية من عارف بأسبابها ولو من واحد على الأصح. والجرح مقدم على التعديل إن صدر مبينا من عارف بأسبابه، فإن خلا عن التعديل قبل مجملا على المختار. ومن المهم معرفة كنى المسمين وأسماء مكنين، ومن اسمه كنيته، ومن اختلف في كنيته، ومن كثرت كناه أو نعوته، ومن وافقت كنيته اسم أبيه أو بالعكس، أو كنيته كنية زوجته، ومن نسب إلى غير أبيه أو إلى غير ما يسبق إلى الفهم، ومن اتفق اسمه واسم أبيه وجده أو اسم شيخه وشيخ شيخه فصاعدا، ومن اتفق اسم شيخه والراوي عنه. ومعرفة الأسماء المجردة والمفردات والكنى والألقاب والأنساب، وتقاع إلى القبائل والأوطان بلادا أو ضياعا أو سككا أو مجاورة، وإلى الصنائع والحرف، ويقع فيها الاتفاق والاشتباه كالأسماء، وقد تقع ألقابا. ومعرفة أسباب ذلك، ومعرفة الموالي من أعلى ومن أسفل بالرق أو بالحلف، ومعرفة الإخوة والأخوات، ومعرفة آداب الشيخ والطالب والسن التحمل والآداء، وصفة كتابة الحديث وعرضه وسماعه وإسماعه والرحلة فيه وتصنيفه، إما على المسانيد أو الأبواب أو العلل أو الأطراف. ومعرفة سبب الحديث، قد صنف فيه بعض شيوخ القاضي أبي يعلى ابن فراء، وصنفوا في غالب هذه الأنواع، وهي نقل محض ظاهره التعريف مستغنية عن التمثيل، وحرصها متعسر، فلتراجع لها مبسوطاتها. والله الموفق والهادي، لا إله إلا هو. أحسن الله إليكم شيخنا. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. آمين وإياكم. أنا أجزتكم إجازة عامة وخاصة بتوفيق الله. كل مروياتي وأسانيدي في سبتي اسمه السراج المنير في أسانيد ابن بشير، هذا مطبوع فيه كل شيء، كل سند إلى كتب الحديث وإلى كتب علوم الحديث وإلى كتب جرح والتعديل وهكذا. بل عندنا أسانيد عالية في العالم بتوفيق الله. بيني وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم 17 نفر. هذا كل شيء موجود في سبت السراج المنير. من يريد إجازة رواية وسبتي وهو يرسل إلي رسالة باسمه الكامل لا برشك. بارك الله فيكم. لا بد علينا أن نقرأ جيدا بدقة ونجتهد كثيرا في علوم القرآن والحديث، إن شاء الله لنا ولأولادنا ولأساتذتنا إن شاء الله. هذا صدقة جارية.
بارك الله فيكم، لكم ولذريتكم ولطلابكم إجازة عامة وخاصة. معكم أبو رميسة إبراهيم بن بشير بن يعقوب بن عمر الحسيني الأسري. أنا الآن في الحرم المكي في مكة المكرمة. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبلنا وتشرفنا شيخنا، أطال الله عمركم بالصحة والسلامة والعافية. أحسن الله إليكم، جزاكم الله خيرا. آمين وإياكم. بارك الله فيكم. السلام عليكم وعليكم ورحمة الله السلام وبركاته. ورحمة الله وبركاته.